زيد في الاول مرحبا يسون تيكلت النظام كوم دابيتود. دونك كنصوب داك السير نكشم لا بواطين داك لهنا كليكي بورسويفر لا دوموند بشكل نعدي له الطريقه كليك تعدى نتفهم ليطاب نين الباسبور تورا غنعدي ليطاب لتر دادميسيون. دونك ثورا انوال لاتر داكسبتاسيون اللي شو قلنا هادي لين داخل ثورا اتا لا لاتر دادميسيون داكلاو لا لاتر دادميسيون داكلاو. دونك ثورا داك داش هادي لين زيس الا قدتي لي لا لاتر دادميسيون لونيفرسيتي نيا فينا يفخم داك الانسكريبسيون كلكو سوا باكالوريا نا دي يو سي نا ميتريز اترنوض لي رولفي دو نوت نداكلاك داخل الكورسيس نداكلاك. دونك ميتورا افيد ندير بون ماشي نساعد هكا تاكيا تمزوروث هاك لاباج كي تمزوروث سي لا لاتر دادميسيون ايدي كودون تاكيا لا لاتر دادميسيون باش يدير دو لاتر دادميسيون تدو دير رولفي دو نوت دو باك رولفي دو نوت دو باك traduit en français. Après, je dis du diplôme du bac, traduit en français. Relevé de notre première année licence. Après, relevé de notre deuxième année licence. Relevé de notre troisième année licence. Relevé de, après, 10 diplômes. Une fois de la troisième année, donc là, je dis de la troisième année licence, et de la licence. كيعاود غاسي ماستر 1 ديال لونيفرسيتي. دونك سي هذاك ماستر 1 ا جورني دا مجوارو هكا. ابري تدود ماستر 1 ا دمي. ابري تدود ماستر 2 وكاك ماستر 2. ابري تدود ديبلوم من داك ها هي امي يخدمها غني كوكيا لا ديوينا ثاني لا لتر دادميسيون داك لو. دونك دما لا لتر داكسيبتاسيون دو باك ارني راس لي رولفي داك لو. دونك اثني تسكانير الى قارها راه دي 4 ميجا ذاك ثورا ساعه لا طاين داكلاو سي 2.55 ميجا اوكتير. دونك ثورا اون فوا ساعه سكانير تعدى ليماجيني لا طايا كينيا تما مخفاتيتي مقرانين هاد نسفهم هاد نخدم فيديو سبيسيال نسفهم لي طرو بي دي اف كاع غاميك اتمينيميزي لا طاي لي فيشيا كي بي دي اف اسمها اون فوا اسمها اون فوا تكريا توفيض باللي ديباسي 4 ميغانيا غادي نسفهم هكا كالكز استيس. اذا دارنا لوجيسيال فوتو جو باش هكا نقصي شويه لا كاليتي دي زيماج نيت وينا سكاني راكنيا كان غادي نسفهم طربيا غادي يخدم من كتكومبينا دي فيشي هكا باش كتشوف هاد اون بي دي اف. مي الا مازاليك اون كور d'obtention d'un diplôme, quel que soit licence ou master, il a un certificat de scolarité d'Aglec. Donc il est préférable, à mon avis, il est préférable à commencer avec la dernière d'admission à l'université. Après certificat de scolarité, on suppose par exemple la qualité de troisième année, donc certificat de scolarité en troisième année, pour relever de notre première et deuxième année de licence, après relevé de notes, une première année de licence, après un diplôme de bac, après relevé de bac. Tu vas commencer dans l'envers. Mais il va être un diplôme de bac, elle m'a un certificat de scolarité, normal. Je te dirais, le مهم إلا قد تصور كتسود تصدر certificat de scolarité داكلك داكينيا. مثلا en cours d'obtention le diplôme داكلك. نكليكي داكي تورا تيليفيرسي لو فيشيا. نروح اتيد ناويه نحل لا تعدد ميسيون هكا اتيد ناويه هكا نخدم تيليفيرسي لو فيشيو ابارامون يسهل ماشي الحاجه قلال فواروكيا يعني دي ديفيكولتي زاد ندير لي ديفيكولتي قلت ديماش هكا لا فيرسيون كاوني لي ديفيكولتي ام كتعمر لي فورمولير سورتو مات لي ديبيتون سي لا بريمير فوا تخدم لا دوموند داك سي فري ضغط دي ديفيكولتي كتعمر الفورمولير هكا
نكون اون فا يسي الماكسيموم كنتفهم كي تعمر لي فورمولير كاع في هذا غن ليطاب نيا ديكلاراسيون دو سوتيان فينانسيي سير دينا سي فري تاع المضاربه كتخمض الكونت داكلاك لي كارون الحاله اللي فيش تباي لا تنسفهم التربيه تما غادي نخدم اون فيديو سبيسيال غادي نسفهم ديكلاراسيون دو سوتيان فينانسيي كي نخدم ان شاء الله étape par étape. Donc c'est bon, téléversement de fichiers a réussi. Cliquez là, retournez à vos documents. Apparemment c'est bon. Là, échanger. Il y a d'arriver là. Si quelqu'un a une vidéo, on a une vidéo. On a fait la photo. Donc, c'est une preuve de ressources financières suffisantes. Il y a une lettre explicative ou celle qui La prochaine vidéo, on va faire photographie. Donc, il y a la photo de après, on va faire formulaire information sur la famille qui est à Mère. On va faire un formulaire de mode visa de résidence temporaire. On va faire un amardin. أعطيكم الصحة. الله فيديو ناظر يديتون.